السلام عليكم الاخوات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمناكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله احسن الاحوال. مرحبا بكم عندي في قناة فاطمة اطلس، قناة تعليم الرنده. هنا كما شفتوا معايا هاد الجلابه هذه شاركتها معكم. هانتوما هنايا الهبطه ديال الجلابه. المهم هنايا كما شفتوا معايا بقى ليا الثوق، دابا نشاركو معكم حتى هو. المهم هاد الملاقيه هذه اللي كتشوفوا معايا كتجي فيها التقيب، كيكون فيها هاد ال simple وكيكون فيها التقيب. شاركتها معكم وحطيتها لكم في الفيديو بطريقة سهلة والشرح بسيط بالنسبة للمبتدئات ولا المهم حتى اللي عارفين. المهم هذه راه كتجي انيقه وزوينه، كتجي في جلال، واخا كاع تهبطيها مع الجلابه كلها ولا قفيطين خفيف ولا راه كتجي زوينه. وهنايا كما شفتوا معايا غادي نكثر من هاد التقيب هنايا في الثوق. دابا نشارك معكم حتى الطريقة ديال الثوق. وهنايا قبل ما نبدا، اللي يلاه غادي تشوف القناة ديالي ما تنساوش تشتركوا في القناة باش تبقى توصلوا بالجديد ديالي، وما تنساوش تفعلوا الجرس وبقاو معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا الطريقة ديال هاد الموديل هذا كلها. بقاو معايا. هنا كما شفتوا معايا غادي نبدا معكم، بسم الله على بركة الله. هانتوما عندي هنايا هذه هي الجلابه. هانتوما كما تتشوفوا هنايا هذا هو الامام. هانتوما انا باش غادي نوضح لكم مزيان، خلاص الطريقة ديال التنشاب وكلشي راه حطيته لكم في واحد الفيديو قديم بالنسبة اللي ما عارفينش ينشبوا بحال هكايا، طرق ديال الجلابه كيفاش كنشبوا القب والظهر وكلشي. المهم هنا كما شفتوا معايا دابا كنجي كنقد بحال هكايا هادو بحال هكا. هانتوما كنشد بحال هكا كنقدهم وكنجي نعبرو كما تنقول لكم دائما على حسب السيدة اشنو كي دايرة في الطول ولا المهم شحال. الا كانت هذا الا كانت كنعبروا ليها غير 35 سنتيم الا كانت قصيرة، الا كانت طويلة كنعبروا ليها 40 ولا على حسب حتى 45 سنتيم. هنا كما شفتوا معايا دابا هنايا غادي ندير انا 35 سنتيم. هانتوما هنا غادي نوقف دابا هنايا في هاد 35 سنتيم. هنا كما شفتوا معايا كنجي نيشان لهاد البلاصة اللي فيها 35. المهم هنايا ديما كنشد بحال هكا وكنجي كندير شي فنيته بحال هكا حتى كنجيب الخيط ندوزو هنايا. المهم دابا بقاو معايا باش نقرب لكم، نبدا معكم الطريقة كما قلت لكم. نتوما غادي تعبروا اللي بغيتو. المهم انا هنايا درت 35 سنتيم، ممكن ديروا 40، ممكن ديروا كما قلت لكم حتى 45. راه كتجي بالنسبة اللي طويلة نيت طويلة راه كنديروا لها 45 سنتيم. هانتوما دابا هنا غادي نقرب لكم باش غادي نبدا معكم الطريقة ديال الملاقيه باش غادي نهبط هاد الهبطه ديال الجلابه. بقاو معايا على شكل المهم هاد سميتو على شكل gourmette. هانتوما انا رجعت لكم باش نبدا معكم الطريقة. هانتوما هنا دائما البلاصة اللي كنكون حطيت فيها الفنيته بحال هكا كنجي كنشد فيها بحال هكا وكنحيد الفنيته. هانتوما كنجي بحال هكا كنحاول بحال هكا. نتوما كما شفتوا هنايا الخيط، هانتوما الخيط على جوج ديال الشعرات. هانتوما هذا الخيط على جوج ديال الشعرات كما شفتوا معايا. دابا غادي نجي باش نلاصق هادو مع المخدة. هانتوما كنجي بحال هكا كما قلت لكم نحط على المخدة وكنجي نلاصق بهاد الطريقة اللي شفتوا معايا. هانتوما كنحاول بحال هكا كنجر من هنا وكنلاصق. هانتوما كنجي عاوتاني كنلاصق بحال هكا. هنا دابا كما شفتوا معايا كنحاول نجر بحال هكا باش تطراسى ليا البلاصة الاخرى. كنجي نحيد البرا، نحيد الخيط بحال هكا كما تتشوفوا معايا. هانتوما هنا دابا غادي نحيد الخيط هكا وغادي نجي لهنا وغادي تبقى لي هاد البلاصة مطراسيه. كنجي كنثبت هاد الخيط هذا. هانتوما كنثبتو بحال هكا، نحاول وكنجي نيشان لهنا لهاد البلاصة اللي كتشوفوا معايا، ها هي مطراسيه مقابله مع هادي اللي كنت خشيت فيها الاولى. هانتوما كنجي بحال هكا وكنحاول بحال هكا نزكي مزيان. هانتوما وكنجي كنبدا بحال هكا كنحسب واحد، هانتوما جوج، هما كنجي كندير 3. هانتوما هنا 3 ديال الغرز، كنجي بحال هكا كنرد بحال هكا كما شفتوا معايا، وكنرجع هانتوما كنرجع ب3 ديال الغرز اللي عندي. هانتوما كنرجع بحال هكا كما شفتوا معايا. هانتوما شفتوا صافي. هنا كنمشي ونجي بال simple حتى كنخدم واحد المسافة ديال ال simple ونرجع معكم باش نبدا باش ندير الثقيب اللي كيجي كما شفتوا معايا الشكل gourmette. هانتوما كنستمر بهذا الشكل بهذه الطريقة اللي كتشوفوا معايا بحال هكا. هانتوما نجي لهنا بحال هكا، هانتوما شفتوا. انا دابا غادي نستمر حتى نكمل العدد ديال السطور اللي غادي نخدم هنايا ونرجع معكم، بقاو معايا. هانتوما هنا كما شفتوا معايا انا رجعت لكم بعد ما خدمت هاد المسافة اللي شفتوا معايا. كنحسب من لهنا، هانتوما 1 2 3 4 5، هانتوما 1 2 3 4 5. هانتوما بحال دابا دائما كنحسب 1 2 3 4 5 من لهنا، كنبقى نحسب هاد السطوره من لهنا هكا بهاد الطريقة. عجبكم تحسبوهم بهذا، ولكن الا جيتو تحسبوهم كنمشيو ونرجعو راه كنتلفوا. اللهم هنايا كنحسبوا بهكا 1 2 3 4 5. كنجي كما شفتوا معايا كنشد كنقز دابا كنشد في هنا في هاد الثالثة. هانتوما كنشد هنا في هاد الثالثة وكنجي بحال هكا. هانتوما كنرجع كما شفتوا معايا. هانتوما كنعمر بثلاثة النيت هما اللي كانوا عندي بديت بهم هما باش كنكمل. هانتوما كنجي بحال هكا 2 3. هانتوما كنجي لهنا كنمشي بنفس الطريقة اللي شفتوا معايا حتى كنكمل عاوتاني هاد الحساب اللي شفتوا معايا هنايا في الاول، وكنرجع عاوتاني باش نبدا عاوتاني الثقيب. هانتوما كنرجع بحال هكا. هانتوما دابا غادي نستمر حتى نكمل كما قلت لكم ونرجع معكم. هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنخدم حتى كنخدم قد هادشي اللي عندي هنا، وكنجي عاوتاني بنفس الطريقة. هانتوما دائما كنجي كما شفتوا معايا ديما كنعمر بثلاثة ديال الغراز. هانتوما هانتوما وهذه هي الطريقة باش غادي نخدم حتى نكمل الجلابه. مع هنايا في الامام ما عنديش الفتحة، الصاله مخزنيه فيها فتيحات في الجناب. صافي كنستمر بهذه الطريقة اللي شفتوا معايا، كنخدم وكنبقى نحسب بحال هادشي اللي شفتوا معايا حتى كنكمل حتى الهض. المهم كنخدم حتى كنكمل البياسه كلها. وهنا دابا بقاو معايا حتى نخدم واحد المسافة طويلة شوية ولا حتى نكمل، ولا المهم تشوفوا الشكل النهائي ديال الخدمة كيفاش طلعات. بقاو معايا حتى نرجع لكم. وهنا كما شفتوا معايا هانتوما رجعت لكم بعد ما خدمت هاد المسافة هذه المهم طويلة باش غادي يبان الشكل النهائي، زعما الشكل ديالو كيفاش كيجي في الاخر. ماشي كملت كاع الهبطه ديال الجلابه، ولكن المهم خدمت هاد المسافة هذه ورجعت باش نوريكم كيفاش كيجي. ها نتوما شفتوا هو كيجي، راه ممكن نديروه في بياصه ونهبطوه كله، ما نديرو لا نسطوق لا والو. ولكن هنا راه عندي انا السطوق، ها نتوما شفتوا، ها نتوما شفتوا. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم ويكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. وقبل ما نكمل ما تنساوش الاشتراك في القناة اللي يلاه غادي تشوف القناة ديالي، ما تنساوش الاشتراك باش تبقاو توصلوا بالجديد ديالي، وما تنساوش تفعلوا الجرس. وهنايا كما شفتوا معايا غادي نخليكم حتى نبدا معكم الطريقة ديال الثوق. غادي ندير فيه حتى هو الثقيب هذا، غير هو غادي يكون كثير وغادي يجي الثوق كله مثقب. ها نتوما كنتمنى كما قلت لكم الشرح ديالي يكون واضح لكم. ها نتوما دابا هنا غادي نهبط حتى نكمل، حيت كما قلت لكم ما فيهاش الفتحة في القدام، فيها غير في الجناب. ها نتوما والله يعاونكم. السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.